تحية للجميع من المقر الرسمي ل YM، الوكيل الحصري لعلامات جاكار ويومي. نشوفوا مع بعضياتنا هاد la version ديال la machine جاكار اللي جاتنا في ال design هذا، فيها mix ديال deux têtes، بين tête broderie اللي تيجينا بتسعة ليباري و tête ديال الفوطه ولا chenille باش نعرفها في السوق. زائد ان هاد la tête هذا فيه واحد l'option اللي هي زايده، هي ديال التعصاب اللي تتعطي هاد la forme اللي في النجمة الخضراء. هاد la machine هادي تجينا ب tactile اللي تيعطينا les variantes كاملين اللي غنحتاجو، وهي فيها déjà des dessins par défaut اللي تيكونوا intégrés فيها، وعندنا des créations اللي بغينا نزيدوهم. donc هاد la machine هادي درت اين نديرو بهاد الموديل ديال هاد الراية هادي على حسب ال event اللي كاين ان شاء الله. la machine déjà les détails ديالها تيهضروا عليها، جات في pack عامر اللي فيه la machine و les accessoires ديالها complets تقدر تحتاج، من ناحية les outils ديال l'entretien، ال clé USB باش تكري les dessins ديالك، عندك الكاتالوج ديالها، المسائل كاع اللي تقدر تحتاج فيها. donc غنلونسيو la machine باش نشوفوا la vibration ديالها و la précision ديالها في ال piquage. بسم الله. la machine الوقت اللي تاخذها من عندنا راه غتقدر انك دير formation معانا هنا avant l'essai باش نشوفوا فيها جميع المعلومات اللي تقدر تحتاج في la machine. وتيبقى عندك service après-vente. هاد la machine فيها garantie ديال 2 ans، واي استفسار تيكون عندك.